السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم ما جبت لكم واحد الوصفة زوينة اللي كنحتاجوها حنا النساء كاملين، كل مرأة الا وكتعاني من الشعر اللي كيكون عندها زائد، سواء يكون قليل ولا كثير، بسبب الهرمونات، بسبب بعض الادويه، بسبب الوراثه. اذا دائما المراه كما كتبغيش داك الملمس الخشين اللي كيكون فيها ديال الشعر، عيب انها تكون مشبهه بالراجل. لذا كنبقاو نقلبوا على اي طريقه. من بين الطرق هو هذا الشيء اللي عندي انا في يدي، هو شيء كنرميوه وعنده واحد الفائده كثيره بزاف. يعني الا درتوه بهذه الطريقه الصحيحه اللي غادي نوريكم، غادي يهنينا نهائيا من الشعر الزائد. هذه اللي انا شاده في يدي هي المراره ديال الدجاج، ديال الطيور. هذه المراره عندها واحد الدور كبير كيف ما قلت لكم، في اننا الا بقينا كندهنوا بها بواحد الطريقه ما كيبقاش الشعر ينوض عندنا نهائيا. جربوها في اي بلاصه. مثلا الا ما بغيتيش ديريها في وجهك، هي راه كتليق للوجه وكتليق لاي منطقه في الجسم، جربيها غير في يدك. سهل باش تجربيها في يدك وانتظري وشوفي واش غادي ينوض الشعر ولا لا. الطريقه باش كنديروا هاد المراره هي ان المراره خاصها تكون جديده، كتجبديها من الدجاجه كتكون باقا سخونه، ضروري ما تكون باقا سخونه. اذا اشنو الطريقه اللي غادي ديري؟ اما غتشري دجاجه وغادي تذبحيها في الدار وحتى ديري لي زيطاب الاولين اللي غادي نوريكم، هي اللي تاخذي هاد المراره وتفكسيها بهذه الطريقه. او الا تشري دجاجه عاديه من عند مول الدجاج كيريشها كيحيد ليها الريش وداكشي، ولكن تقولي ليه خليها مسدوده، يعني ما يحيدش لها دوك الاحشاء ديالها حتى كتجي عندك انت وحتى تبغي ديري. يعني غير غادا تجبديها، غادا تطلب هذاك السائل ديال المراره. السائل ديال المرار كيف ما كتشوفوا هنا راه كيبان بقاتيم، ولكن راه غير مع ليكليغاج ما عنديش انا الضو مزيان، الضو ماشي ناصح كما كتشوفوا. اما هي راه كيف فاش ميلتها راه شفتوها اللون ديالها اخضر. هاد المراره كيف ما قلت لكم غادي تحيدوا الشعر بواحد الطريقه اللي غادي نوريكم. يعني نتف الشعر، نزع الشعر، ماشي غير غادا تحسنيه وما غاداش تغسليه. فاش ديري نتف الشعر بطريقه من بزاف ديال الطرق، ما غاداش تغسلي داك المكان اللي نتفتي منه الشعر، وغادي تشدي ديك المراره حتى كتنتفي الشعر، هي اللي كتفكسيها كتكون باقا سخونه وكتطلي بها هذيك البلاصه. مثلا انا حيدت الشعر من يدي من هنايا وكتطلي بها عادي. النهار الاول كتطلي بها ديك البلاصه. النهار الاول اللي حيدتي انت الشعر بحال حيدتيه باقا ما غاسلاش، ما غسلتيش، حيدتي الشعر وما غاسليش ديك البلاصه. علاش؟ باش هادوك المسام اللي تفتحوا، دوك البلايص اللي حيدت منهم الزغبه، حيدت منهم الشعره، ما يعمروش لينا بالماء. لا، فاش غادي نديروا لهم هكذا المراره ديال الدجاج او ديال الطيور، هذيك الماده اللي في المراره هي اللي كتدخل دوك التقابي ديال الزغبه. كديريها النهار الاول اللي حيدتي الشعر، وكديريها النهار الثاني والنهار الثالث، 3 ديال الايام متابعه، ضروري من متابعه. وكل مره كديري مراره جديده اللي تكون باقا سخونه. كل مره مراره جديده كل يوم. النهار الاول مراره جديده اللي باقا سخونه، النهار الثاني مراره جديده اللي باقا سخونه، والنهار الثالث مراره جديده اللي باقا سخونه. وكتنساي نهائيا انك تبقاي ديري شي حاجه. فاش كيبدا كينوض الشعر ما كينوضش بداك الكثافه، كينوض قليل، زغبه هنا وزغبه هنا وزغبه هنا وزغبه هنا. فاش ينوضوا دوك الزغبات وتحسي بهم بانهم ناضت سا ديبون على امتى كينوض لك الشعر. 15 يوم ولا شهر غادا تعاودي نفس الشيء، غادا تعاودي تحيدي الشعر بالطريقه اللي غادي نوريك، وغادا تعاودي تجيبي مرارات بحال هكذا ودهني المره الاولى النهار الاول والنهار الثاني والنهار الثالث، وراه ما غاداش تبقاي، غادا تبقى مداومه عليه حتى يحيد 2 المرات ولا 3 فقط. طرق باش غتحيدي الشعر ما غاداش تحسني. الا حسنتي كيبقاو دوك الجذوره ديال الشعر، غادي تحيديهم بطريقه من الطرق، بالطريقه الاولى اللي هي الحلاوه او الحلوه. انا مثلا هنا عندي هاد الحلاوه، عندي 3 الانواع ديال الحلاوه. عندي وحده بالشبه، وعندي وحده عاديه بالسكر والحامض، وعندي وحده بالنشا. انتي ديري اي نوع من الحلاوه، اي نوع من الحلاوه.
وإلا بغيتي ترجعي الفيديوهات ديالي وتشوفي هاد الطرق باش انا صايبت هاد الحلاوه، راها ساهلين بزاف. غادي نخليهم ان شاء الله في صندوق الوصف، غنخلي الرابط ديال هاد الانواع ديال الحلاوه اللي عندي في القناه في صندوق الوصف، ورجعي ليهم وشوفي الطريقه اللي غادي تناسبك او المكونات اللي عندك. مكوناتهم راه ساهلين بزاف، موجودين في كل منزل. مثلا هذه ديال الحامض، راه فيها غير الحامض والسكر سنيده او السكر حبيبات والماء عادي، والطريقه سهله بزاف ونجحت تقريبا 95% ديال البنات اللي داروها، لدرجه انها كانوا فيها ليفي، وصلوا فيها ليفي دابا 1.6 مليون. اذا نجحت بزاف ديال البنات. هذه هي اسهلهم. من بعد الا كنتي غادي تحيدي الشعر، ما بغيتيش تحيدي بالحلاوه ولا ما عرفتيش تصايبيها، غادي تحيديها بهاد الحبيبات اللي كنشدوهم كنسخنوهم كيوليو على شكل حلاوه حتى هما، وغادي تزولي بهم. الطريقه راها سهله بزاف. او غادي تزولي الشعر بالطريقه الثالثه، هادو كاملين عندهم نفس النتيجه. بالطريقه الثالثه اللي كيكون هاد لاسير هادي، والطريقه ديالها راه سهله وفيها انواع. مثلا هذه اللي اللون ديالها بحال هكذا، شفتوا اللون ديالها؟ هذه ديال البشره الحساسه، وكاينه ديال العسل. كاين بزاف ديال الانواع، بزاف الالوان. ولا بالخيط الا ما كنتيش كتعرفي تحيدي بالخيط، ولا هذا الرصور هكذا اللي هو كيحيد بحال الشكل ديال الخيط، غير كتشديه كتلول به على الشعر وكينتف لك الشعر. هادو هما الطرق فقط اللي يمكن باش تحيدي بهم. اما الحلاقه لا، الا حيدتي بالحلاقه تيبقى يجدر. اذا ما غاديش تليق لينا هاد سميتو ديال المراره، هاد الطريقه ديال المراره. من بعد ما غنحيدهم بهاد الطرق كاملين، غادي انا دابا غير كنعاود واحد شويه من الفيديو باش نكمل لو طون ديالي، وفي نفس الوقت باش نكمل لكم الشرح. المهم الا ما بغيتيش تكملي هاد الشيء دابا اللي كيبان، راه تقدري ما تكمليش لانه غير معاود. قلت لكم بهاد الطرق بثلاثه باربعه بهم هما اللي كينتفوا الزغبه من الجدر، وكتبقى ديك البلاصه ديال الجدر كتبقى خاويه. كيحيدنا الجدر ديال الزغبه وكتبقى خاويه. الا طليناها بهاد المراره راها كتموت نهائيا. هذاك لاسيد او المروريه ديال المراره كيقتل لنا الجدر، كيقتلوا نهائيا وما كتبقاش الزغبه تنوض. هانتي ديريها غير المره الاولى وديريها في يدك، وشوفي انت غتعرفي الشعر. ديريها في يد وحده وقارني بين اليد اليمنى واليد اليسرى، ماشي مره واحده. مثلا تفتي ديريها 3 ايام متابعه، ومن بعد دوز واحد المده ويبدا ينوض لك الشعر، قارني ما بين اليد اليمنى واليد اليسرى، غادي تشوفوا واحد الفرق كبير. الا كان الشعر كينوض لك بطيء، راه غادي ينوض غادي تقريبا 50% ديال الشعر ما غينوضش. الا كان الشعر كينوض لك غير شويه، راه غادي تصيبي غير بعض الزغبات، كل زغبه نايضه في بلاصه. وفي هذه الحاله فاش غادي تنوض لك ديك الزغبه بكل زغبه في بلاصه، ضروري ما غادي ديري ثاني الحلاوه ولا تحيديها باي طريقه من الطرق اللي وريتك. وغادا تطلي ثاني 3 ايام، نهار الاول ونهار الثاني ونهار الثالث. وحاجه طبقوا هذه 3 ايام، نهار الاول نهار الثاني نهار الثالث. حيدتي الشعر ما تغسليش، 3 ديال الشروط. حيدتي الشعر ما تغسليش ودهني بالمراره تكون باقا سخونه حتى تحيدي الشعر اللي جبديها من الدجاجه ودهني بها، ودهني 3 ايام تابعه. ونساي فاش غادي ينوض الشعر كيف ما قلت لكم، غادي ينوض شويه هكذا وشويه هكذا وشويه هكذا. المهم نتمنى ان هذه الوصفه تعجبكم وتديروها وتشوفوا النتائج، وتقولوا لي في التعاليق، تقولوا لي واش عطاتكم شي نتيجه ولا لا. كما كنتمنى انكم الى عجبوكم الوصفات ديالي دائما تبقاي والله يرضي عليكم ديروا لي لايك باش يبان الفيديو اكثر. ونطلبكم كذلك مره اخرى باش تدخلوا القناه ديال بنتي اللي في كوريا، غنخلي الرابط ديال القناه ديالها في صندوق الوصف. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.